Bonsoir. Alors aujourd'hui, on va travailler le lexique du théâtre. Puisqu'on va travailler l'œuvre d'Antigone, c'est une pièce théâtrale du genre tragédie moderne. Alors il faut travailler le lexique du théâtre. Il faut savoir un ensemble de mots qui appartient au champ lexical du théâtre. On va commencer bien sûr par le dialogue. C'est quoi un dialogue? Alors le dialogue, c'est un échange de paroles entre deux personnages d'une pièce de théâtre. Un échange يعني تبادل. dialogue هو تبادل الكلام entre deux personnages ou plus ou l'acteur d'une pièce de théâtre في واحد la pièce théâtrale. الحوار باللغة العربية. Un monologue, c'est quoi un monologue? Un monologue, c'est un long discours d'un personnage qui se parle à lui-même et seul sur scène. Alors le monologue نقولوا ليه بالعربية الحوار الداخلي هو واحد الخطاب طويل كيديرو لو بيرسوناج ولا الشخصية كيهضر مع راسو. داكشي علاش قبيله سيليكسيونيت سو كي سو بارل يعني كيهضر مع راسو seul sur scène كيكون بوحدو على لا سين على خشبة المسرح وتيهضر بوحدو. Une réplique, c'est quoi une réplique? Parole prononcée sur scène par un acteur. La réplique هو داك الكلام اللي تيقولو الممثل على لا سين. مثلا في واحد التكست الا كنقرا ان تكست عادي باش نقدر نعول لا ريبليك بلا فراز. في واحد التكست عادي كنقول اون فراز، ولكن في ان تكست تياترال فاش تيكون عندي لي بيرسوناج مثلا تنكتب علي دو بوين اشنو قال علي جو في ترافايي تو سول، هذيك ما غاديش نقول لها اون فراز، غنقول لها اون ريبليك. اون ريبليك راه حتى في الاسئله ديال الامتحان راه مثلا بيطرحوا شي سؤال على شي حاجه قالها واحد لو بيرسوناج في النص، غتيقول لك غوليف لا ريبليك، ماشي جبد لا فراز اللي قال فيها الفلان، غوليف لا ريبليك. الوغ هنا التلميذ الا ما عرفش شنو كتعني اون ريبليك راه ما يقدرش يجاوب على السؤال واخا يكون ساهل، غادي تحليه هذيك لا ريبليك شنو هي ريبليك. الوغ يفو سافوار. هادشي علاش كنقولوا خاص ضروري نعرفوا لو ليكسيك دو تياتر سورتو اونتيغون، حيت كيطيح الامتحان ساهل ولكن تيلعبوا على لي تيرم على لي مو، تعطوا ديما لي مو اللي كيمشيو اللي كيكونوا كي ابارتيان او شون ليكسيكال دو تياتر اللي كينتميو للحقل الدلالي ديال التياتر. الو هنا اغلب ماشي واحد النسبه ديال التلامذ ما تيكونوش عارفين هذوك لي مو. دونك ريبليك هو داكشي اللي تيقول لو بيرسوناج فاش مثلا جوج لي بيرسوناج تيهضروا، واحد قال لشي واحد شي حاجه داكشي اللي تقال هي اون ريبليك. اون تيراد. Une tirade, c'est une longue réplique adressée à un autre acteur sur scène. La tirade حتى هي ريبليك، حتى هي الكلام اللي كيقول واحد البيرسوناج لبيرسوناج اخر، غير هو الفرق بيناتهم لا ريبليك كيكون فيها سطر نص سطر. مثلا الا طولات كيكون فيها سطر ونص. لا تيراد كتكون طويله كيبقى داك لو بيرسوناج جوج ديال الشخصيات كيكونوا كيتحاوروا على خشبه المسرح وواحد كيبقى شاد الهضره شحال، هذيك هي كتسمى ريبليك. tirade هي une longue réplique. un aparté. L'aparté حتى هو من بين الانواع داكشي اللي تيقول لو بيرسوناج. c'est une réplique qu'un acteur s'adresse à lui-même. واحد l'aparté هي واحد لا ريبليك صغيره اللي لاكتور كيقولها لراسو à l'insu des autres personnes sur scène et que seul le public peut entendre. باش نفهموها مزيان، تفرجتي في مسرحيات فاش مثلا تيكونوا جوج لي بيرسوناج تيهضروا وواحد كيبغي يعير الاخر ولكن كيبغي يسمع غير الجمهور، الاخر هو راه غيسمع ولكن كيدير بحال ما سمعوش، هذه كتسمى انا بارتي.
ان كيبروكو. لو كيبروكو حتى هو مهم، كيسولو عليه في الامتحان. غوليف دو لا سين ان كيبروكو. Un quiproquo, c'est quoi un quiproquo? C'est une confusion ou bien un malentendu sous ferme qui consiste à prendre un personnage ou une chose pour une autre, provoque souvent le rire. هاد لو كيبروكو ديما تيكون في لا كوميدي بزاف، حيت كيبروفوكي لو رير. باش نشرحوه بالعربيه، مثلا داك سوء الفهم اللي تيوقع للممثلين، واحد كيكون كيهضر على واحد الحاجه والاخر كيكون كيهضر على حاجه اخرى وحتى واحد ما عارف الاخر فين تيهضر. مثلا واحد شي حاجه، شي مثال ديال الغير، شي مثال مثلا جوج لي بيرسوناج كيهضروا، واحد كيهضر واحد تيهضر مثلا على طوموبيل تيقولوا عليها هي، راه شفتها، راه زوينه، راه ندير ليها، راه غادي ندير. هو تيهضر على طوموبيل، الاخر اللي تيسمعو كيسحب واش تيهضر على شي وحده باغ اكزومبل، على شي مرا، تيقول ليه هي. هذاك تيهضر على الطوموبيل، هذاك تيفهم بلي تيهضر على شي حاجه اخرى. هذاك هو لو كيبروكو. وراه كاين لو كيبروكو في لا سين اونتر لا نوريس هي و اونتيغون. لا بروميير سين غادي نسولك على لو كيبروكو. اون ديداسكالي c'est une indication de mise en scène. كتعطينا واحد المعلومات على لا سين كي دايره، على الديكور كي داير، على لو بيرسوناج واش كيضحك ولا عادي ولا تيغوت. هذيك لا ديداسكالي كتكون مكتوبه اون ايطاليك لو بلو سوفون. الكتابه ديالها اون ايطاليك يعني كتابه مائله. donnant des informations sur le décor, les gestes, les vêtements. مثلا الى حليتي لو رومون ديال لا بواط مارفي باردون ديال اونتيغون، اول حاجه باش كيبداو من ورا لو برولوغ، فاش كنساليو لو برولوغ اول حاجه باش كيبداو لي سين كاين تماك ان ديكور نوتر، لي غارد اونتر ايتترا. هادوك هما لي ديداسكالي. لا scène c'est quoi une scène? Une scène correspond à un dialogue entre deux ou plusieurs personnages. C'est une unité de sens. Le passage d'une scène à autre est marqué par l'entrée ou la sortie d'un personnage. لا سين بالعربيه هو المشهد. مثلا فاش يكونوا جوج لي بيرسوناج تيهضروا على الخشبه وجالسين تيلعبوا الحوار ديالهم، هذيك اون سين. تزاد عليهم واحد البيرسوناج اخر، هذيك راه اون اوتر سين. يعني كان المشهد الاول غير دخل واحد المشهد، واحد البيرسوناج اخر. نورمالمون فاش تيدخل شي بيرسوناج تيبدا الجمهور يصفق، يعني راه انتقلنا من مشهد لمشهد، تيخرج بيرسوناج هذاك مشهد. مثلا عندنا جوج الممثلين، دو زاكتور سور سين كيلعبوا في الحوار ديالهم. دخل هذا هو كيتسمى، هذا هو المشهد الاول. دخل مثلا واحد جا العطش وعيط على الخدام ولا الخدامه وقال لي جيب لي كاس تاع الماء. دخل الخدام، يعني هنا وصلنا للمشهد الثاني. الخدامه شنو دار؟ عطاه الكاس تاع الماء وخرج. ملي خرج حتى هذا تعتبر مشهد، هذا مشهد الثالث. وتا هاد القضيه ديال لي سين نردو منها البال، حيت كيسولو في الامتحان في دي كيسيون كيقول لك هاد لا بياس ولا هاد شحال فيها من سين، كومبيان دو سين، شحال من مشهد. يعني خصني نمشي نشوف لي ديداسكالي وكنلقى ايمون اونتر اونتيغون سور. ايمون اونتر راه مشهد، اونتيغون سور راه مشهد. يعني دخل ممثل دخل مشهد، ممثل خرج ان اوتر اون اوتر سين. لو دراماتورج راه قلنا سي لوتور دو بيس دو تياتر، هو اللي تيكتب غير النصوص المسرحيه، غير لي بيس تياترال، كيتسمى دراماتورج. وراه في الجدول ما تيكتبوش اوتور، الا في اونتيغون تيكتبوا لو دراماتورج، لا دات، لو جونر، لو تيتر، لو دراماتورج. يعني شكون هو لو دراماتورج؟ هو جون انوي. Tragédie, c'est une pièce de théâtre qui raconte des événements tristes, malheureux. تراجيدي هي نص مسرحي اللي كيعاود لينا شي حاجه تريست، حزينه، وفي الاخير كتسالي لينا بالموت ديال واحد لو بيرسوناج. داكشي علاش قلنا الانتيغون سي اون بياس تراجيك. لي زاناكرونيزم، هاد لي زاناكرونيزم حتى هو راه مهم، راه كيسولوا عليه في الامتحان. دونك سي كوا ان اناكرونيزم؟ C'est un décalage chronologique
chronologique يعني متعلق بالزمن. Situé à une époque ce qui appartient à une autre époque moderne. نعطيك مثال. إسمين هي الأخت ديال أنتيغون. فاش وصفنا إسمين قلنا بلي il est belle, il aime la vie, etc. حتى في المظهر ديالها كتعتني بالمظهر ديالها. شنو كدير المكياج؟ باغ اكزومبل لو روج ا ليفر، كدير لو روج ا ليفر هو العكر. هاد ليستوار هادي متى وقعت في العصر اليوناني، في العصر الاغريقي. واش في العصر الاغريقي كانوا كيديروا العكر؟ لا. الوغ اشنو خدينا واحد الحاجه اللي كتنتمي لهاد الزمن ديالنا الحالي، باغ اكزومبل لو روج ا ليفر، وخدمناها في داك العصر. هذاك هو الاناكرونيزم. نديرو مثال، دوك اللي كيديروا الافلام ديال السفر عبر الزمن، كيرجع للزمن القديم وتيدي معاه طوموبيل، تيدي معاه موطور، تيدي معاه مكانه في يدو، هذا كيتسمى اناكرونيزم. لوتيليزاسيون دو روج ا ليفر باغ اكزومبل، لوتيليزاسيون دو لا فواتور. فهمتي؟ لا سين ديكسبوزيسيون هي لا بروميير سين دو بيس دو تياتر، هي المشهد الافتتاحي ديال لا بيس دو تياتر. هنا في انتيغون لا بيس ديكسبوزيسيون هو لو برولوغ. فاش غنقراو لو برولوغ هذيك هي لا بيس d'exposition. Le nœud هو العقدة. C'est le cœur de l'action quand tous les événements se mêlent et que l'on se demande comment l'histoire va se terminer. هو العقدة ملي كيتشابكوا الأحداث ديال القصة، كنبقاو نسولو غير كيفاش غادي تسالي هاد القصة. لو dénouement هو الحل. Donc c'est donc la fin de l'histoire. C'est la fin de l'histoire suivant le genre de la pièce. مثلا إلا كان احنا عندنا دابا une pièce tragédie، la fin راه باينة la fin، يعني أنتيغون غادي تموت. كون عندنا une pièce comique، la comédie، la fin غتكون heureuse، راه باينة. il peut être heureux ou bien malheureux. إلا كان tragique راه malheureux، كانت comique راه heureux. Oui, didascalie, je crois que j'ai expliqué les didascalies. Oui, je les ai expliquées. Ce sont les phrases qui nous donnent des informations sur le genre, les personnages, les gestes et tout ça. Les antagonistes. Les antagonistes, moi les personnages. Les antagonistes ou les protagonistes. Les antagonistes, ce sont des personnes qui s'opposent à une autre dans un conflit d'ordre moral, idéologique, etc. Maintenant, في Antigone, les antagonistes هي كريون، هو كريون و أنتيغون، يعني هما دوك الشخصيات اللي كيكونوا الأعداء في القصة. الأعداء ديال القصة هما لي زونتاغونيست. مثلا شكون الأعداء في لا بياس ديال أنتيغون؟ عندنا هي أنتيغون و كريون. protagonistes حتى هما des personnages، ولكن les personnages principaux de l'intrigue d'une pièce de théâtre. Le protagoniste هو le personnage principal. Antigone ou Créon. Donc les antagonistes هما الأعداء ديال شي قصة. protagoniste هو الشخصية الرئيسية، وهذا اللي تنقولو داير عليه الفيلم. C'est quoi une comédie؟ كاينة comédie c'est un genre d'une pièce de théâtre. Comme une pièce comique ou là une pièce tragique. Oui, la même chose pour la tragédie. Tragédie, contrairement à la comédie, la tragédie se termine mal. Antigone, c'est une pièce tragique. Elle appartient à la tragédie moderne. Donc la fin de la tragédie, كتموت لنا Antigone, كينتحر إيمون, كينتحر أوريديس, etc. Donc كتكون mal. La fin est mal. Contre la comédie, la fin est toujours heureuse. Alors j'espère تكوني فهمتي مزيان un peu le lexique du théâtre. نتلاقاو ان شاء الله في un autre vidéo. Merci pour votre attention.